كيك الحامض أو الليمون بالبلوبري، محشي بمربى التوت وعلى وجهه صوص الحامض بالزعتر الأخضر، نكهات صيفية منعشة غير شكل، وكيك اسفنجي وكتير طري من جوا وجوسي. وصفة قدمتها هديك السنة ورح نرجع نعيدها سوا هيدي السنة. تعالوا نشوف الطريقة. رح نبلش بتجهيز الكيك، وبقلب جاط نضيف رح نحط أول شي إصبع صغير من الزبدة بحرارة الغرفة، يعني 100 جرام من الزبدة. عليها رح نضيف كباية وحدة من السكر، رح نرجع نخفقهم سوا كتير منيح، ومن بعدين بنكسر فوقهم 3 بيضات بحرارة الغرفة، ورح نرجع نبرش فوقهم برش حامضتين أو ليمونتين كبار. طبعا بنغسلهم كتير منيح قبل ما نبرشهم، ورح نرجع نضيف كمان عصير حامضة وحدة، والحامضة التانية رح نخليها رح نستعملها بعدين بالصوص. بنخفق هالمكونات سوا كتير منيح، ومن بعدين رح نرجع نضيف كباية وحدة من اللبن أو من الزبادي، و5 ملاعق كبار من الزيت النباتي، أي نوع زيت نباتي متوفر عنا، ما عدا زيت الزيتون. بعد مرة رح نخفق هول المكونات سوا مزبوط حتى نحصل على خليط كتير ناعم، ومن بعدين بدنا نضيف المواد الجافة واللي هن كوبين من الطحين الأبيض، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة من البيكنج صودا. ومثل العادة اللي ما عنده بيكنج صودا فيكم تستغنوا عنه وبتحطوا معلقة ونص صغار من البيكنج باودر. واخر شغلة رح نضيفها هي رشة ملح صغيرة، يعني اقل من ربع معلقة صغيرة من الملح، وبنخفقهم وبنخلطهم سوا لاخر مرة كتير منيح حتى نحصل على خليط كيك ناعم. بالنسبة للبلوبري رح نحطه بقلب هذا الكيك. أنا جبت كيس متلج، فيكم تجيبوه انتو فريش وتفرزوه، بس فيكم تجيبوه متلج أكيد بيجي أرخص مثل ما حكينا هديك المرة. وفيكم تستعملوا نوع فواكه تاني انتو بتحبوه مثل الرازبري مثلا، مثل التوت الأحمر، فيكم تختاروا انتو اللي بدكم إياه. وبنخلط معهم معلقة صغيرة من الطحين، وهذا الشي بخلي يساعد إنه البلوبري ما ينزلوا لتحت بالقالب وما يلزقوا عنا نحن عم نخبز الكيك. وبنرجع بنخلط البلوبري مع الكيك بسباتولا كتير منيح حتى يتجانسوا. وهذا الكيك فيكم تخبزوه بقالب الكيك اللي انتو بدكم اياه. انا عم بستعمل القالب الطويل، بس فيكم تستخدموا انتو القالب مبخوش من النص او المدور واللي بدكم اياه. قالب الكيك اللي حاط ورقة زبدة بقلبه رح وزع اول شي 3/4 كمية الخليط تبع الكيك اللي حضرناها، وبرجع بحط بالنص تقريبا معلقتين ل3 ملاعق كبار من مربى التوت، بس انتبهوا ما يجي على الاطراف حتى ما يطلع لبرا المربى ويعذبنا نحن عم نخبز. وبنرجع بنحط الربع الثاني تبع الكيك اللي بقى عنا، وبنسكر كتير منيح، وبنعطي القالب خبطتين على الطاولة، وبنرجع بنفوته على فرن حامي من تحت بس، ورح نخبزه لمدة 35 دقيقة على درجة حرارة 180، ومن بعدين بنخفض الحرارة لل150، وبنكمل تقريبا بعد ربع ساعة أو 20 دقيقة حسب قديش بدنا لينشف عنا الكيك وبيكون صار جاهز عنا. شوفوا قلبه ما أجمله كيف ناشف وما في شي ملزق على عود الخشبة. بنتركه بالقالب حتى يبرد شوي، وبهذا الوقت رح نحضر للصوص اللي على الوجه. بقلب محضرة الطعام أو بقلب البلندر رح حط أول شي كوب من السكر البودرة، عصير الحامضة اللي استعملنا برشا بأول الفيديو بقلب قالب الكيك، كم ورقة من الزعتر الأخضر، وعلبة قشطة أو علبة جمر كبيرة، وبنطحنهم كلهم سوا كتير منيح وبصيروا بهذا الشكل يلي عم تشوفوه قدامكم. نحتفظ فيهم بالبراد لحديت ما يجي موعد تقديم الكيك، وبس هيك وبيكون أكتر كيك منعش ممكن تجربوه صار جاهز عنا. هذا الكيك كتير طيب يتقدم هو وبارد، والصوص على وجهه صدقوني طعمتها غير شكل. يمكن تتفاجئوا انه فيها زعتر اخضر، بس صدقوني جربوها على مسؤوليتي ورح تحبوها كتير. ومثل ما قلت لكم فيكم تحطوا محل بلوبري اي نوع تاني فواكه انتم بتحبوه، وبتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها وتعطوني رأيكم فيها، وصحتين والف عافية على قلبكم جميعا.